ايه الحلاوه دي؟ ايه العظمه دي؟ ايه اللي انا شايفه ده؟ تيشيرت مفيش كلام. بالرغم ان التيشيرت الاول اللي هو الابيض عادي، يعني مش شايفه، انا شايفه كويس وجميل، من عشاق ريال مدريد اي تيشيرت ليه بحبه. لكن انا شايف ان التيشيرت التالت اللي هم لسه معلنين عنه من امبارح حاجه فخامه، فخامه الفخامه. ايه ده؟ انت تلبسه وتخرج، مفيش كلام، تلبسه وتخرج، تطلع بيه، ما تتفسح بيه، مش تروح بيه مكان كده وخلاص. ايه يا جدعان ده؟ ايه العظمه ده؟ ايه ده؟ ايه الحلويات دي؟ ويكفي ان زيدان لابس تيشيرت، ده حاجه تانية خالص. ده زيدان مطقم وبليزر ده خارج، انا خارج رايح حفله، عايزين حاجه واي باي. ايه العظمه اللي بيعملها ده؟ وربنا تيشيرت جامد يا جدعان. يعني انا كنت بفكر اجيب التيشيرت الاولاني او التاني، انا بفكر في التالت خلاص كده. ده اللي انا عايز، ده اللي يبقى الاساسي بتاعنا يا باشا. انا بطالب ان ده يبقى الاساسي بتاعنا. تيشيرت جامد جدا، وتيشيرت فخم بصراحه، حاجه بروفيشنال.